صباح النور، صباح الفل والياسمين، ان شاء الله نهاركم زين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اليوم حبيت نشارك معاكم الفيديو هذايا، ان شاء الله ينال اعجابكم. هيا سيدي، قمنا الصباح بكري، يمكن 7:30 8، قصدنا ربي للبحر، مشينا ما شاء الله البحر يهبل، فيهوش برشا وسخون، خاصة سخون. من الاول انا ما كنتش باش نعوم كيما شفتوا، لابسه الروبه هذيك، اما من كثر ما هو عجبني ما شاء الله دخلت حبيت نعوم. سويعه من زمان وروحنا، ما قعدناش برشا، حسيلو مشوار طويل حبيت نشاركه معاكم. قضيت قضيتي، روحت للدار، دوشنا وقعدنا شوية، فطرنا، ومن بعد عنا قضية البرا، خرجنا. اي سيدي احنا خارجين وعندي زوبتي هذيك عملت هكا وقفت بينا essence. الحمد لله من الطف الله، انا ديما نحط ديما من تالي في الكرهبة زوز دبابز، هكا حطيتهم وباش نصبوهم. هي لما حالة قريبة ما هيش بعيدة، اما هاكا ريقلنا رواحنا حسيلو. ورجعت للدار خاطر خرجت نقضي في قضية، خرجت شريت سطل دهن صغير باش ننظف بيه البلايص. كيما شفتوا ما بعدتش انا ال glace، خليته كيما هو باش ننظف البلايص الموجودة في الدار. عندي ستيلوات هكايا، بلايص ستيلوات، بلايص صغيرة ماهيش كبيرة، باش ننظفها من حكهم وندهنهم وكهو. والفرش متاعي القديم طيشته تكسر، معناها طيشتها الكل، déjà جددت انا بيت النوم الكل طيشتها، خاطر عندها قداش وما عادش تصلح بالكل. هاكا خذيت glace جديدة، glace جديد صحيح هو.